السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة كوكين وصابرينا. السلام عليكم. اليوم راح نديرو مع بعض كيك او سيترون اي او فرomاج. هذا الكيك واش نحتاجو له 170 غرام تاع زبده نكونوا خرجناها من قبل من الفريجيدير، تكون بدرجه حراره المطبخ. ونحتاجو 115 غرام فرماج طري من نوع الفيلادلفيا، ونحتاجو 3 بيضات كبار او 4 صغار. نحتاجو 265 غرام تاع سكر احرش، ونحتاجو 195 غرام تاع فرينه. هنا نحتاجو لافاني، نحتاجو القارص نحيو منه المبشور والعصير، نحتاجو قرصه تاع بيكربونات دو صود، ونحتاجو لهنا قرصه تاع ملح، ونحتاجو مغرفه تاع 5 مليلتر تاع خميره الحلوى او نص باكي. لهنا نبداو على بركه الله، نبداو بالزيست دو سيترون. لهنا نجيب لا ميكرو بلان تاعي، نحي لو زيست دو سيترون، نحيو غير الاصفر ما نحيوش الابيض باسكو الابيض مر. نديروه مع السكر ونخلطوه جيدا. لهنا بهذه الطريقه لو زيست راح يتخلطنا مع الحلوى تاعنا احسن، وراح يمد نكهه جيده. ونتحسو بلو سيترون. لهنا عندي لا فلور دو سيل، استعملت نص مغرفه تاع قهوه او 200.5 مليلتر. ممكن تستعملوا لو سلفان، ولهنا تستعملوا قرصه تاع ملح. هنا نروحوا للروبو، باسكو هذه الوصفه يعني هي كما قلت لكم سهله، مي تحتاج يعني الخلط الجيد. هنا انا خفقتها حوالي 20 دقيقه. لهنا نديرو الفرماج على كريم، ونديرو الزبده، ونديرو السكر وزاز دو سيترون وقرصه الملح درناها، نديرو مع بعض حتى نتحصلوا على كريمه. نتحصلوا لهنا في بلونشير لو بور يولي لنا ابيض، والقوام تاعو يتغير دو طون زون طون. نحبسوا الروبو ونهبطوا الخليط هذاك باه يعاود يتخلط ويتجانس، لان الروبو يعني يخدم بصح ما يديرش كلش وحده. الوغ دائما نعاونوه افيك ان سباتول. انا شاك فوا نيتيليزي الروبو نجبد لا سباتول. لهنا البيض تاعي نرمي وحده بوحده، ما نرميهمش كامل على بعضهم. كما قلت لكم هذه الوصفه هي بسيطه، مي لازم تتبعوا الخطوات وتخلطوا هذا المزيج جيدا. ممكن نستعملوا ثاني لو ميكسور ما ماشي مشكل. هنا نستعملوا الشيء اللي متوفر عندنا في البيت. ممكن حتى نستعملوا يعني يدينا او الفرشيطه. احنا بكري كنا نديروا زوج فراشط باه نعوضوا الروبو، نديروا مع بعض ونخفقوا جيدا. لهنا درت لافاني تاعي، ممكن تستعملوا ثاني فاني غبره. الفرينه دائما نخلوها في الحلويات باه يعني تعطينا نتيجه احسن. هنا درت الخميره وبيكربونات دو صود. بيكربونات دو صود لما عندكمش ممكن ديروا باكي تاع خميره. بيكربونات دو صود راح تعاون الكاطو تاعنا والخميره باه يطلع. مي لما عندكمش ممكن تعوضوها بشويه خميره. لهنا غربلت الفرينه مالغي كانت مشريه مغربله، نضيفوهاش على ضربة واحدة، نضيفوها على 3 مرات باه هنا الخليط تاعنا ما يهبطش، يبقى دائما ايغيان. الوغ اون فو غاردي هذاك لاسبي تاع الهشاشه تاع الحلوى تاعنا. لهنا الروبو اشاك فوا نقصلو لا فيتاس. كي نزيد الفرينه نزيد الفرينه من بعد نزيدو لا فيتاس. كي نكمل الفرينه تاعي نزيدو لا فيتاس الاخر حتى الخليط تاعي تشوفوا يطلع ويولي كلير. هذا هو القوام اللي نحوسوا عليه، وكي تحصلوا على القوام الكاطو تاعكم حيجي هشيش. هذا سمولا كيك. المولا كيك هذا دهنته بالزبده ودرت له ورق الزبده او فون. انا تاعي ليونت اديزيف ما يلصقش، مي كان لا خفتو يلصق لكم ممكن ديروا له الفرينه. لهنا الخليط جبت لا سباتول تاعي، نحيو كما نقولوا اون غاكل هذه الفوي تاعنا، ونزيدو نخلطو في لو فون دي بول كش ما بقى يعني دي غرومو ولا حاجه. ومن بعد نفرغوا الخليط تاعنا كامل نعمروه 3 كار. الفور تاعي ديجا شعلته على 180 درجه حراره تاع سلسيوس او 350 فهرنايت. نشعلوه يسخن واحد 15 مينوت قبل نهبطوا هذا الخليط كامل. لما عندكمش المول هذا ممكن تستعملوا دوت مول، من النتيجه حتكون احسن في نوع من انواع هذا المول باسكو سي ان جور دو بان. الكاطو هنا نفيريفيو بلو كوردون كي يخرج ناشف معناتها طيب. انا قاعد لي ساعه في الفور باه طاب في نص دياب، غطيته بالالومنيوم باه ما يكحليش بزاف. هنا سكر غلاس جفيل تاميزي ثاني نغربلو. هنا نستعملو كاس ونص حتى لزوج
نتوما واش متوفر عندكم في البيت، ونديروا له جو دو سيترون. هذاك السيترون اللي كوبيل السكر فجناه هنا نحيو منه لو جو. لو جو في هذا الكميه انا استعملت 5 مغارف، نبداو نديرو 3 مغارف او 4 ونشوفوا القوام اللي نحوسوا عليه قوام كريمي، ما يكونش ناشف بزاف وما يكونش سائل باسكو سي ان ليجي غلاصاج. لهنا الكاطو كيما راه واجد ممكن تستهلكوه، بصح لو سيترون اللي نحوسوا عليه رانا درناه في الكلاصاج، يعني لو كيك تالكال الي تري بون. مي يخصو لهنا نكهه القارص. انا هنا القارص تاعي واش زدت له لو كولورون جون، مي لو كلاصاج اي ديجا بري، ممكن نديروه ابيض. انا حبيت ندير له لو كولورون جون باه يذكرنا شويه باللوغو تاعو اللي هو سيترون. ممكن حتى ثاني نديرو زيت دو سيترون فوق الكلاصاج تاعنا، مي بور لو مومون انني زدت له يعني لهنا ان بتيت غوت تاع كولورون، باسكو كولورون اللي عندي هذا لي تري كونسونطري نديرو غير شويه برك. لهنا درت اون غري سور لو بلان دو طرافاي تاعي سور لا بلاك، نفرغ الكلاصاج تاعي او كومبلي سور لو غاتو ونخليه يهبط ناتوريلمون، نخليه هذاك الكلاصاج يهبط. و سان كلاصاج فان يعني رقيق، ماهوش ان فوندون ولا حاجه، ماهوش طاليه ثاني، الي تري فان. والكلاصاج هذا بنين باسكو فيه القارص. نخليوه على غليبر ينشف، وينشف تري رابيدمون ابري 10 15 مينوت لقيتو نشف. ومن بعد واش نقدروا نديروا هذا الكاطو، ممكن تكونجليوه تالكال، ممكن ديروهم ترونش وتكونجليوهم انديفيديوالمون، ممكن تحتفظوا به ثاني ان سيمين في المطبخ. مي انا صراحه ما قعد لي ني سيمين ني 2 جور، مشى في نهارو. وبنين بزاف وعنده يعني ذوق فريمون، عنده داك الفرماج زاد له طراوه وبنه. وتجربوه وان شاء الله يصلح لكم. والسلام عليكم والى اللقاء الى وصفه قادمه ان شاء الله.